كيف الناس اللي نايمة بالخيام؟ الله يعينهم، مثل ما الله عنا. السقعة هون موت. اليهود يا حبيبتي طلعونا، اليهود اذا بلاقونا بينفجروا الدور، حارتنا الشهداء خفرين، ملغم جيش من جميع الجهات، من ورا ومن قدام مقنصات. هدوا وجهها مع الشوارع. ما بيقدروا يمشوا هذولا، فاهم علي؟ فانا بساعد، انا من سكان مخيم نور شمس، ساكن في مخيم طلعت مقارب 10 سنين، فانا طلعت من الدار. ما في مخاطرة لما بتروح شو اسوي؟ بس في ختير زي هيك ما بيقدروا يمشوا، بدك تساعد. شو بدنا نساوي يعني؟ بعين الله، الحمد لله. شو اسمك؟ وائل ابو هيكل، مخيم نور شمس، سكان مخيم طول كرم بس. طيب شو في كمان حالات بتطلعوها بتكون صعبة؟ يعني شو بدك زي هيك حالات صعبة؟ هاي احسن حالات صعبة يعني. يعني الناس تقدرش تمشي. بعين الله. الله يعطيك العافية.